في علاقة بين شركة سبكترم يلي ساهمت بالتنقيب عن البترول بلبنان وشبكة للنظام السوري حكينا عنها بفيديو سابق. حكينا بهداك الفيديو عن علاقة شحنة نيترات الأمونيوم بالتحويلات المالية لشبكة رجال أعمال سوريين مقربين من النظام عبر مصرف FBME المملوك من لبنانيين بقبرص. بهالفيديو رح نحكي عن علاقة هالشبكة نفسها بشركة سبكترم يلي جابت باخرة الروزوس على مرفق بيروت لتنقل معدات استعملتها بالمساحات الجيوفيزيائية قبل التنقيب عن النفط والغاز بلبنان. سبكترم شركة بتشتغل بالمجال النفطي، اجت على لبنان بعقود من وزارة الطاقة بالتراضي بلا مناقصات ولا استدراج عروض وباتفاقيات ما انعلنت تفاصيلها للرأي العام. ما كتير غريب هالشي من وراء علاقة الشركة ونفوذها بالمنطقة. تملك سبكترم 7 مشاريع بسوريا وبتتقاطع طبيعة عملها مع مشاريع النظام السوري والشركات الروسية اللي بتأمن لها النفط والفيول لسوريا من وقت ما انفرضت العقوبات عليها بال2012. وعلى راس هالشبكة في رجال الأعمال جورج حسواني وعماد مدلل الخوري المشتبه بعلاقتهم بشركة سافارو صاحبة شحنة نيترات الأمونيوم. اشتغلت سبكترم مع الشركة السورية للنفط، هي الزراعة النفطية للنظام السوري اللي بتأمن له عقود مع شركات أجنبية بتشتغل بمجال التنقيب عن النفط واستخراجه، ومنها الشركات الروسية اللي بيمثل جورج حسواني أحد واجهاتها بسوريا. الشركة السورية للنفط هي كمان الشركة اللي كان مدلل الخوري عم يبيض لها أموالها بروسيا مع رامي مخلوف. اشتغلت سبكترم كمان مع شركة سويوز نفط غاز، شركة روسية وقعت مع النظام السوري عقد بيسمح لها التنقيب عن الغاز بحقول جنوب طرطوس، رغم أنها شركة مش مؤهلة فنياً لتمارس هالنشاط. مؤسس يوري شيفرانيك هالشركة وهو كان وزير الطاقة بروسيا بين 1993 وال 1996، وهو حالياً رئيس اتحاد منتجي النفط والغاز بروسيا. سويوز نفط غاز واحدة من الشركات الروسية المقربة من بوتين واللي كانت روسيا متكلة عليها ليطلع لحصتها من البترول السوري، مع العلم انه الشركة ومديرها متورطين بفضايح فساد كبيرة. بركي فينا نحكي عن صدف انه طلب شحن المعدات من البور جاب باخرة روزوس يلي حمولتها مساقبة فيها تخدم مصالح شبكة المركز السوري للأبحاث. بركي صدفة انه المركز السوري للأبحاث بيتعامل مع شركات النفط يلي بتشتغل بسوريا وروسيا اللي بتتعامل معهم سبكترم. تنعرف هالصدفة لازم التحقيق يلحق هالخيوط ليكشف الجهة يلي وراء استدعاء باخرة الموت بال2013. هل هي سبكترم أو وكيل النقل البحري يلي كلفته ينبش على باخرة، أو شركات تانية بتتعامل مع سبكترم بسوريا؟